النملة قالت للفيل: قم دلكني، ومقابل ذلك ضحكني، وإذا لم أضحك عوضني بالتقبيل وبالتمويل، وإذ لم أقتنع قدم لي كل صباح 1000 قتيل. ضحك الفيل فشاطت غضبا: تسخر مني يا برميل؟ ما المضحك فيما قد قيل؟ غيري أصغر لكن طلبت أكثر مني، غيرك أكبر لكن لبى وهو ذليل. تريد دليل؟ أي دليل؟ أكبر منك بلاد العرب، وأصغر مني إسرائيل.